تحية ذهبية. يا سلام. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم أصدقائي. كيف حياتكم يا حياة؟ أصدقائي اليوم معنا نهاية القمة بين المنتخب المغربي العريق والمنتخب المصري الكبير. وعلى أساس لك أصدقائي صارت معنا مشكلة، مين راح يشجع في هذا النهائي؟ بنعشق المنتخب المغربي وبنعشق المنتخب المصري، نهائي عربي كبير. على أساس راح نعمل قرعة، راح نختار المنتخب المصري مثلا. طرا ولا ناقش؟ نقش. إذا ناقش أخوي بياخذ المنتخب المصري، وإذا طرا أنا باخذ. يا بسم الله. نقش يا وحش. الله كفو. أصدقائي على أساسه أنا راح أشجع المنتخب المغربي، وأخوي راح يشجع المنتخب المصري، عملاق الأولمبياد وفخر العرب. أصدقائي المباراة على وشك البداية، إذا عجبكم لا تنسون الاشتراك وال like، ولا تنسوا الصلاة على الحبيب محمد عليه أفضل الصلاة. مشاهدة ممتعة. جول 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 جول. حلو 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 حلو. يا فرصة خطيرة، يلا يا مغرب اسكت. يلا يلا يا حرام السبت. حلو الضغط، الله اكبر. مرتدة، يلا هاي مرتدة. مرتدة. الله يا عليك يا زلمة، وحش. ايش صار؟ طلع ها. قدم. اضغط حلو. اضغط اضغط. كمل. حلو يا حرام. حكم. حكم. يا شو هاد؟ الله اكبر، الله اكبر على الجول. جولاته جولاته جولاته، مش معقول. لا والله مش معقول، لا والله العظيم مش معقول. والله ما استدعي عدلناها. لشو هالجول؟ لكيف دخلت؟ لك الله للتعليق، الله للتعليق، يا الله اكبر. صدمة. يا زلمة ما صار صار يا زلمة. شوف خطأ خطأ صار مرتدة. والله رح دلع صدمان، والله العظيم صدمان، اقسم بالله صدمان. لك شو هالجول؟ كيف دخلت هي؟ الله عليك، الله عليك. لا للتعليق. شلون دخل؟ شلون دخل؟ قذيفة قذيفة، ما صار. لا للتعليق، لا للتعليق. الحالة. يا علاء ولو يا زلمة طلع ولو. الله عليك يا محمود يا صبري، محمود الصبري. يا الله على الجول والله. يا يكون هي طابة حلو، فرد مرة شاطة وقذيفة. يا اخي علاء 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 شد علاء نهائي هاد علاء بداية البطولة انت ما عم تسوي شيء ولو. اعتذر للتعليق يا معلق، اعتذر للتعليق. الله، لا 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 لا، والله هذا الهدف لا يوجد التعليق. هدف جميل بكرة ملعوبة. للأمانة جول حلو، بس يعني ما الحارس لا عمل شيء صدمان والله العظيم الجول. انا انصدمت شلون دخلت. والله خايف، كنت خايف من الحارس من بداية المباراة، مع انه حرام هاي يعني عنده شوي، مش بس بده خبرة، بده خبرة. حلو لك، وين المهاجم؟ حلو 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 حلو. يلا يا شباب يا شباب يا حلوة حلو، ارفع ارفع. بقراوي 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 الملك، بقراوي الملك. يا سلام يا سلام، التعادل التعادل التعادل، اسود الاطلس ترجع. يا حلو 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 حلو، العرضية حلو العرضية. لك راح من جنب اللاعب، راح من جنب اللاعب، دفاع دفاع. هات اعادة، هات اعادة. شلون وصلته ما بعرف. لاعب دفاع المصري وهو وفي هو بين لاعبين مصريين، شلون وصلت الطابة، شلون التمريرة على الملي على الملي. يلا هات اعادة، هات اعادة على السريع. شوف شوف استقطاب الكرة. يوه بعيد بعيد بعيد. يا سلام، لك شوف انت مقوس مقوس التمريرة. والله التمريرة احسن من الجول، اقسم التمريرة احسن من الجول. شوف شوف يا سلام، راح جنب اللاعب ولو والله الطابة لك يا رجل، الطابة لك ولو يرفع الطابة لك. بقراوي ورا ورا صاير، اجى الطابة مقوسة وهو طلع بين اللاعبين. الله يا ملك، الله يا ملك. حلو وصلها، حلو الترمية، حلو حلو حلو. يلا يا شباب لا تضيعوها. لا حلو حلو حلو. الحمد لله صدى دفاع. حرام له حرام له. يلا حلو يا شباب يا شباب، بدنا دفاع تركيز. يلا اخر هجمة يا شباب، اخر هجمة. ايوه حلو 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 منيح. طلعت لعبوا وين اللاعبين يا رجل؟ يا صبيري يا صبيري، اخر ثانية كان جاب الجول الثاني. سيباري سيباري يا حرام. اربع لاعبين يا رجل. يوه على الهجمة، يا على الهجمة. يا طلع ولو، طلع ولو، شاطة ولو. يا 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 حرام، عصام الشرعي، يا امسك راسه، هاي فرصة جول، جول. انتهت المباراة 1-1. ده الشوط الاول يعني 1-1 عادل. مباراة رتم عالي، مباراة قوية عنيفة، هجمة جول، هجمة جول، ما هي فرص هلك، فرص كثيرة صارت، هجمة للمنتخب المصري وهجمة للمنتخب المغربي خطيرة. أصدقائي انتهى بالتعادل الإيجابي، نلتقي في الشوط الثاني. ولو يا حرام ولو. شدوا يا شباب، شدوا له. حلو. يلا. دفاع. لك وين هجوم؟ حلو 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 حلو، وين يا زلمة وين هجوم يا زلمة ولو؟ يا الله حرام. يا صابر، يا سيباري، سيباري، سيباري. يا حرام، مع انه مصاب، والله عم بيلعب هو مصاب، مصاب. يا حرام، يا حرام. حلو يا وحش، يلا يا شباب. يلا باص تكتيك حلو. سكر عليه. لك يلا حلو. يا حرام ولو. لاعبين عم بضغطوا، لاعبين عم بضغطوا، لك شدوا يا شباب. يلا يا شباب ولو، يلا يا شباب ولو، بدنا الجول الثاني. حلوة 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 يا علاء يا ملك. يا شباب يعني للأمانة منتخب مصري تكتيكه قوي قوي، ما بعرف شو عم بصير، ما بعرف شو عم بصير. والله حرام ولو. يلا يا شباب نحن بين جمهورنا ولو. حلو لا لا، حلو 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 يا على الدفاع يا رجل. يا سيباري، يا سيباري ضيعت. جايب العيد دفاع ولو، لعبوا كان هالجول ولو. يا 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 على الفرصة يا. وينك كان الطابة لك. يا سيباري يا زلمة. يلا يلا كبوس، كبوس على السريع يا حرام. يا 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 على الشوطة ولو، حرام ولو. كانت قريبة ولو، والله كانت قريبة يا حرام ولو. يا ملك، يا ملك، يا ملك، شوف عالي عالي، حلو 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 حلو. بس طابة قذيفة اوعى يا شباب، احنا خايفين من هالهجمات المباغتة باخر الدقائق. حلو حلو، يلا يا يا حرام يا وحش، يا الله يا حرام عليك، ده اخر دقيقتين ولو. ايه والله الحارس ده، والله الحارس وزع يا رجل. الله اكبر، هات الاعادة، هات يا حرام يا الوزاني يا حرام. شوف الزلزولي والله لاعبين معه. يا تألق الجول يا رجل، والله وحش، والله وحش. تألق حارس، تألق حارس يا يا حرام يا حرام يا حرام. انتهى الشوط الثاني لأعظم مباراة. مصر تقدم أفضل مباراة لها، والمغرب أيضا أفضل مباراة. راحت الإضافي أصدقائي، نلتقي في الشوط الأول الإضافي. حلوة حلوة، يلا يا حرام، الواحدة الثانية. حلو والله، دفاع لها يا رجل وحش. يلا يا شباب، حلو، يلا. لا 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 لا. يا كرة غريبة والله، غريبة وعجيبة. يلا يا شباب، يلا يا شباب، صدوا صدوا، يلا شد شد شوي. يا المغاربة، يا حرام، دفاع، جول جول يا حرام يا رجل، والله دفاع صاروخ. يا لك كان حال اتفرج عليه والله. يلا يا زلزولي، اعتمادنا عليك يا زلزولي. يلا زلزولي، حلو باص، يا سلام يا سلام، حلو الذكاء الذكاء الذكاء. شوف شوف شوف، راح ليركض ليشوطها، فتح الباص، يا سلام. الله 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 الله، يا سلام، مباغتة يا سيدي، حلو ذكاء مباغتة. قبل ما يشوف عم بطلع عليه الحكم، عم بيشوف الحائط، اجى بده يشوط على اساس اجى عند اللاعب، حكى معه كلمتين وراح اللاعب. عم بطلع انا عشان عم بصير هونيك، راح اللاعب قال له روح رح اعطيك اياها. يا سلام، شوف الفكرة، شوف الابداع، شوف الكتالوني، شوف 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 العادية. طبعا يا اخي، طبعا يا اخي، لك حرة حاطين 10 لاعبين هونيك. طيب اللاعبين الثانيين سكروا عليهم. بين لاعبين، لاعبين، شوف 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 شوف، لاعبين لاعبين، الحارس لا يلام، حمزة لا يلام. 10 لاعبين واقف قدام الحائط. الحارس لا يلام، بين لاعبين، الحارس وش قد يساوي. برافو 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 برافو. شوف شوف عصام، يلا يا عصام. طبعا حرام، يعني منتخب المصري يحترم، اداء خرافي، عندهم مدرب قوي يا اخي، تكتيكيا مدرب قوي. المغرب عندهم لاعبين لكن في نقص خبرة شوي من المدرب، اما المنتخب المصري مقدم اداء خرافي تكتيكيا، نقص لاعب عم بيلعب. خطأ مو من الحارس، خطأ مو من الحارس، خطأ من اللاعبين. بس 10 واقفين قدام الحيط، يعني حرة حرة غير حرة، في حارس وراك كمان. يلا يا 10 واقفين هونيك وتاركين اللاعبين كلهم. يلا يا سلام، يلا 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 يا زلمة، ولون حلو يا وحش، حلو الدفاع. جول يا زلمة، بدنا رصاصة الرحمة، رصاصة الرحمة، يلا يا شباب. حلو حلو، كانت شبه مرتدة بس بدها سرعة سرعة، يلا يلا يا شباب، اخر كورة. حلو يا علاء، حلو يا ملك، بوسوا راسه بوسوا راسه، اخر كورة اخر كورة حلوة منك. حارس حارس، يلا ها بين بين شوي، يلا حركة، صفر صفر صفر. يا سلام يا سلام على البطولة الأولى القارية، البطولة البطولة. يا سلام يا ملوك، يا سلام. مغرب الأمة. ألف مبروك، ألف مبروك. الله يبارك في عمرك، الله يبارك فيك. شيلوا عصام، شيلوا عصام. يلا يا سلام، hard luck للمنتخب المصري، والله أداء خرافي، يعني نقص لاعب وأداء خرافي عالمي قدم. لكن الحمد لله المنتخب المغربي توج على أرضه وبين جمهوره، قدم المنتخبين قدموا مباريات أروع مباريات، لكن والحمد لله المنتخب المغربي تفوق بجول واخذ البطولة. والف الف مبروك لمشجعين المنتخب المغربي. يلا يا شباب، زلزولي لاعبنا الملك. يا سلام يا شباب، يا سلام يا ملوك. ولا صار وقت الميدالية. الله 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 الله، الميدالية الذهبية، يا سلام. ها على ولد الاولمبياد الملوك، هاي الميدالية وهي افضل جائزة، جائزة الاوسكار لافضل اداء للمنتخب المصري. والله تحية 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 لجميع المنتخبين، وادائهم كانوا خرافي. لكن هي كرة القدم، بتمنى يكون عجبكم، واذا عجبكم لا تنسونا بالاشتراك وال like اصدقائي. نلقاكم في حلقة المقبلة، في امان الله ورعايته.